في فيديو اليوم سأقدم لكم وصفة رائعة جدا للتخلص من البطن. هي وصفة للاستعمال الخارجي وليست للشرب. سنقوم بوضعها على البطن، ستعمل على حرق الدهون في هذه المنطقة وستزيلها بسرعة هائلة، وذلك بفضل قشور البرتقال. هذه القشور التي نقوم برميها غالبا بعد الآن لن تقوموا بذلك، بل ستستعملونها في تخسيس البطن والتخلص من دهون هذه المنطقة التي تسبب العديد من الأمراض في حال تراكمت في هذه المنطقة، منها أمراض القلب وأمراض السكري. إذن لنمر لعمل هذه الوصفة. فقط يكفي التوفر على قشور البرتقال، يعني تأخذون برتقالة واحدة وتستخلصون قشرها بهذا الشكل. إذن أول خطوة سنقوم بها هي تقطيع قشور البرتقال، يعني إلى حساس تكون صغيرة، يعني كما ذكرت قشور برتقالة واحدة يعني كافية. في حال أردتم عمل كمية أكبر من هذا المزيج يمكنكم مضاعفة الكمية. سأقوم بتقطيعها بهذا الشكل لحصص صغيرة عشوائية، لكم الاختيار. سأستمر بهذا الشكل حتى أقوم بعمل قطع صغيرة من قشور البرتقال. وكما تعرفون هذه القشور غنية جدا بفيتامين سي وبمواد أخرى تعمل على حرق الدهون في هذه المنطقة. إذن ها هي القشور كيف أصبحت. لاحظوا شكلها كيف أصبحت صغيرة جدا. على فكرة يمكنكم عمل قشور برتقال تكون عضوية، ليست معالجة، لأنه كما تعرفون المعالجة تحتوي على مواد كيماوية. وفي حال أردتم التخلص من هذه المواد الكيماوية العالقة على البرتقال يمكنكم غسلها بالقليل من الخل والماء. تأخذون أي آنية تضعون فيها كمية من الماء وقطرات من الخل، وطبعا تقومون بغسل البرتقال للتخلص مما يعلق به من مواد كيماوية. طبعا البرتقال أو قشور البرتقال التي استعملت هي ليست معالجة. إذن بعد تقطيعها سأقوم بوضعها بهذا الشكل، في كسرولة أو في أي إناء، حتى في طنجرة لكم الاختيار، أي إناء يوضع على النار. ثم سأقوم بإضافة زيت الزيتون، سأقوم بغمرها بزيت الزيتون، أو يمكنكم استعمال الزيت النباتي كزيت عباد الشمس أو دوار الشمس كما يسميه البعض. إذن ها هي. ثم نضع الكل في حمام مائي، نأخذ إناء نضع به ماء. هذا الإناء يكون أكبر من الإناء الذي وضعنا فيه القشور. وطبعا سنضع هذا الإناء الذي به القشور في الإناء الذي به ماء، ونتركه طبعا يسخن عبر الماء الموجود في الأسفل. طبعا سنترك المكونات تسخن لمدة 30 دقيقة، على نار لا تكون قوية، نار معتدلة. نترك الكل يسخن جيدا وتستخرج العناصر الموجودة في البرتقال طبعا، وتصير دائبة في زيت الزيتون. وكما ذكرت يمكنكم تعويض زيت الزيتون بزيت عباد الشمس أو دوار الشمس أو أي زيت آخر تتوفرون عليه في منزلكم. إذن ها هي القشور بعد أن سخنت جيدا ولدرجة الغليان، بما أننا تركناها لكل ذلك الوقت الذي ذكرت، فهي طبعا ستصل لدرجة الغليان. بعد ذلك ستضعون كل هذه المكونات في وعاء زجاجي وتحكمون إغلاقها وتحتفظون بها في خزانة المطبخ، في مكان يكون معتم. تتركونها لمدة أسبوع كامل، وبعد ذلك تقومون بتصفية الزيت، تصفية القشور للحصول طبعا على الزيت فقط. سيصير لونه مائل للبرتقالي طبعا، لأن المواد الموجودة في القشور كلها استخلصت وصارت دائبة في زيت الزيتون.
بعد ذلك تقومون بالأخذ من هذا الزيت وتقومون بعمل تدليك لمنطقة البطن، وذلك عكس عقارب الساحة. تستمرون على هذا أو عمل هذا التدليك لمدة ربع ساعة كاملة، يعني لحرق الدهون في هذه المنطقة وحتى يتوغل الزيت للبشرة، يعني بشرة البطن. بعد ذلك تأخذون أي بلاستيك غذائي وتقومون بلفه على البطن وتتركون هذه اللفة التي عملتم بالبلاستيك الغذائي لمدة ساعة كاملة. يمكنكم خلالها ممارسة أي نشاط تقومون به، سواء أعمال منزلية أو أيضا ممارسة الرياضة، سيكون ذلك أفضل بكثير لأنه سيساعد كثيرا في حرق الدهون المتراكمة في منطقة البطن. استمروا على ذلك يوميا لفترة تفوق الشهر، وستلاحظون نتائج رائعة جدا في حال كانت بطنكم كبيرة، وفي حال كانت الدهون كمية الدهون قليلة فستأخذون نتيجة في الأسبوع الأول، ستلاحظون الفرق بأنفسكم. إذا أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الوصفة لحرق الدهون، هي آمنة جدا ونتائجها أكثر من رائعة وأستعملها شخصيا. لا تنسوا لايك للفيديو، شير لمشاركته مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. وإن كان لكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة. انضموا أيضا للجروب على الفيسبوك وتابعوني على الانستغرام. شكرا على انضمامكم لقناة مفتاح الحياة وعلى تعليقاتكم، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.